الأصبع الوسطى يمثل المختار كبير الخمسة، هو اللي ينهى واللي يأمر. السبابة علي مرافق رسول الله، السبابة قصيرة وحيدر قصير. حيدر والرسول النصرة والإسلام، ومت تنتصر لاحظ بما تأشر. الأصبع البنصر فاطمة الزهراء بنفس المستوى هي وعلي الدر، زوجهم رسول الله نور بنور. ما لاحظت ليش الحلقة بالبنصر؟ الأصبع الخنصر يمثل الحسن بالتصنيف، الحسين الإبهام بقصره متحير. لو رأس الحسين على الجسد موجود كان صار الإبهام بمستوى الخنصر. معزول الإبهام على الأصابع ليش؟ لا يومك يا ابهام الحر. هسه عوج الاصابع، باوع الكسرات واحسبهن بسرعه وبالعجل فكر. 9 كسرات يعني 9 معصومين جمعوا بجفك وانت ما تشعر. صلوات. اللهم صل على.